الحمد لله رب العالمين الذي أمر عباده بالإحسان إلى الآباء والأمهات قائلا وبالوالدين إحسانا والصلاة والسلام على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الذي فضل درجة الأمهات على الآباء وعلى آله الأوفياء وأصحابه الأجلاء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. إخواني في التوحيد، اعلموا أن الله تعالى قرن بين ذكر الشرك والإحسان إلى الأبوين في كتابه الباقي إلى يوم القرار، فقال تعالى في سورة الأنعام: ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. هذا الاقتران يعكس مدى تقدير حكم الله الجليل الجبار ويكشف القناع عن هذه الحقيقة النافعة بشكل ملموس بأن المرء يلزمه أن يهتم بالإحسان إلى أبويه مثلما يهتم بالإقبال على توحيد الله تعالى في ذاته وصفاته في جميع الأحيان الذي هو يحيي ويميت وإذا مرض أحد فهو يشفيه. زملائي الأفاضل، ولكن المجتمع البشري قد ابتعد عن هذه الأمور التي تؤدي إلى الحب والوداد والشوق إلى الجنة وإطاعة الرحمن، ولذلك الفسد المجتمع الإنساني وتب إليه داء الأمم من قبلكم وفشى فيه الظلم والعدوان والجور والاعتداء والفوضى واللادينية. وكذلك عباد الله تعالى من المهم جدا أن تعتقوا بالغا بتلاوة القرآن الكريم الذي يعلمنا كل ما نحتاج إليه في حياتنا الفردية والاجتماعية، فإن القرآن يعلن: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وفهم هذه الآية الكريمة أن الله يأمر بعباده بامتثال الشكر، لأن الله تعالى أفاض عليهم نعما كثيرة وآلاء جمة لا تحصى بعد ولا تنتهي بحد، وقال: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. كما يجب على المرء تقديم الشكر إلى والديه لأنهما حملا وهنا على وهن، رزقة على رزقة في سبى المرء، ولكن الصبي إذا كبر وبلغ سن الرشد نسي كل ما كان قد أحسن إليه والداه من احتمال الآلام والهموم والأحزان، ونسي كل ما قدم إليه من نعم كثيرة وآلاء جمة لإصلاح
وتأملوا فيها اقرأوا الآية الكريمة التي تعلم كل عضو من أعضاء الأسرة الإنسانية أن يقبل على الأمر الإلهي ويخضع لله رب العالمين قائلة إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. إخواني في التوحيد، مرة جاء صحابي إلى الرسول الخاطب وسأله يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم أمك، ثم يقول ثم من؟ فيقول أمك، ثم يقول ثم من؟ فيقول أمك ثلاث مرات، ثم يقول ثم من؟ فيقول أبوك. هذا الحديث وتبادل التساؤلات والردود تعكس مدى تعديد أم الحنونة وفضيلة درجتها على الأب الشفوق العقيق على الشفوق العقيق. أكتفي بهذه الكلمات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.